مكتفين، مسلمين مكتفين، مسلمين مكتفين، مسلمين مكتفين، مسلمين مكتفين. السلام عليكم. وعليكم السلام. خلعتكم وقيلة؟ لا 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 لا، حبسنا قلوبنا برك، هذا ما كان. هذا ما كان. إيه. حبيبنا روح اقعد في الطابله ودرك حنا نجيبوا لك واش تحب. ما جيتش باش نطلب. لك راك حاب تشري القهوة ماشي للبيع. سبحان الله، وقتاش البايع ولا شاري؟ والله ما انت ما على بالكش. الحاج بلا عقل وفهمنا. يا هذا القهوة هذه كانت تاع جدي. قهوة والله غير هي الحاجة هذه تعطيها لي نحكمها عندي souvenir. اسمح لي ما نقدرش، ما نقدرش نعطيها لك. وجدي بحل جدك في وقت الاستعمار. الله يرحمهم ويوسع عليهم. بصح اسمح لي الحاج، اسمح لي، انا ثاني دوك قادر نجيب لك تصويره قديمة ونقول لك جدي. ايه انا عندي البرهان. ثاني انا عندي البرهان ونقول لك لا. لا؟ خاطر جدي بحل جدك بنص سومه، كاينه ولا لا؟ والله غير صح، والله غير عنده الحق. على بالك باللي هذا السر هذا واحد ما على باله به غير الوالد نتاعي ربي يرحمه وانا، هذا ما كان. سبحان الله. وعلاش بحالو بنص سومه؟ علاه؟ على خاطر القهوة مسكونة. سلمين مكتفين. الحاج ما تخلعناش. كان كي يغلق ويطفي الضوء الطوابل يطلعوا وحدهم للسماء. سلمين مكتفين في هذه القهوة هذه. هذه طفي الضوء وتشوف وش يصرى. نطفي. واش اللي طفي؟ طفي لك عينيك، ما يطفي والو الحاج، ما عنده ما دانا للضوء. انتوما راكم ناس تاع خير، ما تنساوش تخرجوا معروف. خرج معروف جامع، اشرب هاك، اشرب اشرب. ها. انت باين عليك زين. فكرتني في واحد مات هنا في القهوة، تشبه له فوتوكوبي، مات الثم وراك واقف. بسم الله الرحمن الرحيم. في هذه البلاصة ثم بدات. انا لله وانا اليه راجعون. ومنا ما مات حتى واحد يا اخي. لا لا، التما ما ماتش واحد، ماتوا خمسة وراك واقف. خمسة؟ ما تنخلعش. طفي الضوء. نطفي نطفي. واش طفي لك؟ طفي لك عينيك. واش الحاج ما كان له الضوء، قلنا وكمل واش كاين برك، علاه نطفيو؟ طفيها باش تعرف واش راح يصرى هنا. واش يصرى؟ راني نقول لكم البراس يطردك، ال comptoir يقسم. ياوني هادو تاع اليوم جاو يروحوا. واش خو يا ودي عياونا، واش حبيتني نقول لك؟ ايه c'est bon، مفريه فيها غير الصرف. اسمع، شوف لنا كاش فوطو واحدة اخرى في جوجل تعيش، نخدمو كاش resto ولا هكذا. ايا صح.